واش العشران كلشي مزيان، صحة مزيانة. كنتمنى كاملين منكم تكونوا مزيانين. نشارك معكم هاد mini vlog في مجال العمل ديالي ان شاء الله، وغنشارك معكم هاد التصبينه اللي هي غسله complète بالسطح بالارضيه بالكوسانات بالموتور ديالها بكلشي ديالها، اللي هي كتسمى الغسله top ما كاين في lavage. وكنتمنى تدعموني ان شاء الله، راه بالدعم ديالكم غنواصلوا. وانا قلت لكم هذا القناة ان شاء الله تكون فيها استفاده ان شاء الله، ويكون فيها الضحك والنشاط ويكون فيها كل شيء. ومن بعد ملي كنغسلوا الكوسانات كنغسلوهم كاملين واحد بواحد، وكنغسلوا كوسانات طرف طرف كما كتلاحظوا، يعني الجنب بوحدو الوسط بوحدو وديك القاعدة بوحدها. هنا اذن الظهر، ضروري الصلاة الاخوان، الصلاة هي كلشي الاخوان. كنوصيكم الصلاة ثم الصلاة ثم الصلاة، الصلاة ما عندهاش العذر. وهنايا كنضربوا لها السطح ديالها، والسطح ديالها كان خانز ان شاء الله غتشوفوها كيفاش غتخرج جديدة ما عقلاشي مولاها، وشكرني عليها بزاف وكنشكرو من هذا المنبر هدايا، شكر لي العمل ديالي. وهنايا غسلنا لها الموتور، وسمحوا لي بزاف ما صورتوش ملي كان موسخ، نسيت بحكم الوقت صدق عليا ولا تقريبا غيطيح الليل. كتسمى هنايا ها هي كيش خرجت، يا سلام طابع ما فيها شي. دابا صورتها هنايا ملي ركبت لها الكراسة وديك الشيء، باقي عاد غنغسلها ان شاء الله. وخليكم مع الغسله كيفاش غتخرج ان شاء الله، وما تنساوش تدعموني، راه الدعم ديالكم غنواصل. شكرا بزاف، والصلاة والسلام على رسول الله.